مرحبا فيكم بفيديو جديد. اليوم رح نحكي عن أفضل ماسكات طبيعية لترطيب البشرة واللي فيك تحطيها وتحضريها بسهولة بالمنزل إذا كنت بتعاني من جفاف البشرة أو بتبحثي عن طرق طبيعية للحفاظ على نضارة وترطيب البشرة، فهذا الفيديو إليك. قبل ما نبدأ لا تنسوا تشتركوا بالقناة حتى تكبر عائلتنا، ولا تنسوا كمان تحطوا لايك إذا عجبكم الفيديو والنصايح، وكمان تكتبوا لي تعليق لطيف يشجعني حتى أكمل. وبس خلونا نبدأ. الماسك الأول هو ماسك الأفوكادو والكاكاو، والمكونات هن حبتين من الأفوكادو، معلقة كبيرة من العسل، ومعلقتين كبار من مسحوق الكاكاو. بتهرسي الأفوكادو بصحن، بعدين بتضيفي له مسحوق الكاكاو والعسل، بتحطي الماسك على بشرتك وبتدلكيها برفق، وبتتركيه الماسك لمدة 20 دقيقة، بعدين تغسليه بماء دافئ. الماسك الثاني هو ماسك الخيار والأوليفيرا، وهو من أهم ماسكات لترطيب البشرة، لأنه بيساعد هذا الماسك على ترطيب بشرتك والاحتفاظ بالرطوبة وتخفيف البهتان والحكة. والمكونات هن نص خيارة، معلقتين كبار من جل الأوليفيرا. تهرسي الخيارة بالخلاط الكهربائي، بعدين بتخلطيها مع جل الأوليفيرا، وبتحطي الماسك على المنطقة يلي بوشك بتفضليها، بعدين بتدلكي بشرتك برفق وبتتركيه لمدة نص ساعة، بعدين تغسليه بالمي منيح. الماسك الثاني هو ماسك الكاكاو والشوفان. بيمتلك الكاكاو خصائص مضادة للأكسدة ومضادة للالتهابات، وبتنعش البشرة الجافة والباهتة والمتعبة، وكمان بيساعد حليب جوز الهند بترطيب البشرة. فلهيك مكونات هذا الماسك هي نص معلقة كبيرة من بودرة الكاكاو، ونص معلقة من العسل، معلقة صغيرة من الشوفان، ومعلقتين صغار من حليب جوز الهند. تخلطي كل المكونات حتى تحصلي على معجون ناعم، بعدين بتحطيه على بشرتك، بعدين بتغسليه بعد 10 دقايق. استخدمي هذا الماسك مرة واحدة بالأسبوع. وهلأ ماسك الفراولة والشوفان. المكونات هن حبتين أو 3 حبات من الفراولة، معلقة كبيرة من العسل، معلقة صغيرة من الشوفان، ومعلقة من المي. تهرسي الفراولة منيح، بعدين بتضيفي لها العسل والشوفان والمي، وبتحطي الخليط فوق بشرتك، بتتركيه لمدة 15 دقيقة، بعدين بتغسليه بالمي البارد. طبقي هذا الماسك على بشرتك مرتين أسبوعيا. هلأ رح أعطيكي نصايح صحية حتى ترطبي بشرتك. اجعلي ترطيب بشرتك جزء من روتينك اليومي، وبمجرد خروجك من الحمام ادهني بشرتك بالكريمات المرطبة. النصيحة الثانية هي تجنبي الاستحمام بالماء الساخن. النصيحة الثالثة هي اختاري غسول للجسم بعناية. تجنبي المنتجات المهيجة للبشرة واللي بتسبب جفافة، وكمان تجنبي تعريض بشرتك للمواد الكيميائية القاسية يلي بتزيد من جفاف البشرة مثل الكحول أو خل التفاح. اشربي كتير من المي والسوائل، الأمر يلي بيعزز من ترطيب بشرتك من الداخل والخارج. وطبعا تأكدي من وضع كريمات واقية للشمس. وبس هاد كان فيديو اليوم، أتمنى تكونوا حبيتوا واستفدتوا منه. لا تنسوا تكتبوا لي نتائجكم وتعليقاتكم وآرائكم بالتعليقات، ولا تنسوا كمان تشتركوا بالقناة حتى تكبر عائلتنا أكثر وأكثر. بحبكم كتير وانتظروني بالفيديو الجاي. باي.